يا ذا الأسماء الحسنى يا خالق غفرانك أسألك وأنت الأسمى نعمل وفوك سبحانك يا خالقنا يا رب لعبيدك نرتاب يا خالقنا يا رب لعبيدك نرتاب واملأ عالمنا يا ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا سبحانك الله تعالى إله الوهاب الرب الكريم الطيب المجيب الرقيب الحسيب يا رب المقيت الوارث الصبور الودود الفتاح الصمد الواحد الأحد الجواد الهادي السيد الشهيد المجيد الحميد يا رب القهار النسير الغفار الكبير الجبار القدير الزاهر الباطن القاهر الغفور القادر الستير الشاكر الشكور الآخر المؤخر الوتر المصور البر المتكبر المقتدر الخبير البصير نور السماوات والأرض بديع السماوات والأرض نور السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا رب العزيز القدوس المعطي المهين الحفيظ العليم القابض الباسط الجامع الناس الحافظ العظيم يا رب الواسع السميع اللطيف الرؤوف الخالق الرازق الرفيق الكريم الكافي الشافي الرزاق الخلاق الحق العليم مالك الملك ملك الملك مولى الوكيل الأول الجميل مالك الملك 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 المولى الوكيل الأول الجميل المتعال الرحيم العالم الحكم المقدم الأكرم يا رب ذو الجلال والإكرام السلام القيوم السلام القيوم الحكيم المؤمن القوي المتين الحي وعين العلي المولى الرحمن المحسن المنان المبين الولي الحي العفو الأعلى الحفي البارئ الغني يا خالقنا يا رب لعبيدك أنذر الرب يا خالقنا يا رب لعبيدك نرد
واملأ عالمنا الهب يا ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا سبحانك يا خالق